بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، اليوم جبت لكم وصفه تحت طلب المتتبعات. شحال من طلب كيقولوا لي بغينا وصفه للسعال للرضع وللحوامل وللكبار والصغار، ويكون يعني واحد الوصفه تكون سهله. واليوم غندير لكم سيرو طبيعي من المطبخ ديالكم لعلاج الكحه والسعال والبلغم، وحتى اللي كيكون عندك التهابات اللي كيكون عندك في الحلق ديالك، ما يخليكش تشربي لا الماء بارد ولا الماء سخون. تابعوا معايا الفيديو من الاول الى الاخر ان شاء الله. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. تحياتي لكم كبيره بنياتي المتتبعات اللي دخلوا جداد واللي داخلين قبل الوسط، كلكم مرحبا بكم والف مرحبا، واللي يلاه دخل مرحبا بي والف مرحبا بنياتي داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم بنياتي هذه الوصفه تحت طلب المتتبعات. بزاف المتتبعات طلبوا وصفه للكحه والسعال الحاد للاطفال والرضع وحتى للكبار والصغار. هذه الوصفه رائعه رائعه من وصفات الجدات، يعني راه وصفه ممتازه. اللي بقات عنده الكحه من داك المرض الله يبعدو علينا، كتبقى عنده الكحه وكتجي ديك سبحان الله العظيم، هاد الكحه كتجي عند النوم في الليل. كلشي المرضى كتجيهم هاد المشاكل حتى كيبغيو ينعسوا، وكتجيهم هاد الكحه شديده وما كتخليهمش ينعسوا. جبت لكم واحد الوصفه غتقضي على هاد الوصفه، فيها كتكون من على جوج مكونات، وكتقضي على هاد الكحه وهاد السعال سبحان الله العظيم في ظرف هذاك النهار. من اول يوم تقضي على الكحه، يعني سبحان الله زوين زوين هاد المكون ان شاء الله. غنوري لبنياتي هو المكون، هو اللفت الابيض. هاد اللفت الابيض سبحان الله العظيم، هانتوما كتشوفوا اللفت الابيض. اللفت الابيض هو هذا المكون الاول اللي غنديرو ان شاء الله في هذه الوصفه. وصفه هائله، علم هذاك الشيء اللي عندك في المطبخ ان شاء الله. هذا اللفت الابيض راه فيه مكون اللي كتقضي على هذه الكحه، هذا السعال اللي كيكون مزمن، السعال مزمن وحاد، تيكون الانسان ما كيقدرش ينعس فيه بالليل. او ايضا للرضع اللي عنده الطبي وعنده الرضع وكتجي الكحه، دير ليه هاد الوصفه. وغنوريكم بنياتي الطريقه ان شاء الله، والمكونات اللي غتكون منهم الطريقه وامتى غديروها ان شاء الله. تابعوا معايا الفيديو من الاول الى الاخر ان شاء الله. المكونات ان شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله على بركه الله. المكونات هما اللفت الابيض. هانتوما اللفت الابيض راه معروف، كنديرو في الكسكسو، كنديرو في الصوبه، كنديرو في كلشي كنطيبو به. والمكون الثاني هو العسل النحل. العسل النحل، واللي ما عندوش عسل النحل سبحان الله العظيم ما عندوش واحد عسل النحل يبدلها بالسكر، يعني سنيده يدير بلاصه هاد العسل، واللي عنده يدير العسل. يعني حنا من هاد الوصفه بحال كي السكر كي العسل. حنا المكون اللي هو رئيسي اللي ديال علاج السعال هو اللفت الابيض. تابعوا معي ان شاء الله. غنغسلهم وغنقيهم وباش ان شاء الله غنحكهم. هاد اللفت خاصو يتنقى بحال هكا، يتنقى كامل. هما مغسولين غاسلاهم وغنقيهم، نحيدهم هاد القشره الفوقانيه، غنقيهم كلهم ونعقب لكم بنياتي. بعد ما نقيناه وغسلناه بهذا الشكل، غنجيبو حكاكه اللي كنحكو بها الخيزو وغنحكوه بحال هكا. ها نتوما تشوفوا، تحكوا هاد اللفتات بجوجهم كلهم. هانتوما بعد ما حكيتو هانتوما غتشوفوا بنياتي، غنوريكم كامل داكشي. بعد ما حكيتو حصلت على هاد الكميه ديال اللفت المحكوك، يعني حكيتو بالحكاكه. اش غنديرو؟ غنزيدو عليه 2 معالق ديال العسل. ها هو العسل النحل، واللي ما عندوش العسل النحل يدير سنيده. ندير المعلقه الاولى، ونديرو المعلقه الثانيه. خلطوا هاد المكونات مزيان، خلطوا هاد اللفت والعسل، خلطوه مزيان. علاش؟ باش يطلق لينا واحد السيرو، غادي يكون سيرو طبيعي بهاد اللفت ان شاء الله، اللي غادي نستعملوه لهاد المرض ديال الكحه والسعال. بعد ما خلطناه مزيان اش غنديرو بنياتي؟ غنغطيو بواحد السلوفان
ونخليوه اكثر من 3 السوايع. هانتوما نغطيو بواحد السلوفه ونخليوه اكثر من 3 السوايع. هانتوما نغطيه ونخليه باش يطلق داك الماء ديالو، ومن بعد ملي غادي اكثر من 3 سوايع نرجعوا لكم ونوريكم كيفاش غادي ان شاء الله كيفاش غادي يطلق داك السيرو ديالو الطبيعي اللي غنستعملوه ان شاء الله. هانتوما وي نخليو دوكا 3 سوايع ولا اكثر من 3 سوايع ونرجعوا لكم. بعد ما خلينا بنياتي كما قلت لكم غتخليوها اكثر من 3 سوايع. انا بنياتي بلا ما نكذب عليكم بلا ما نغشكم انا ما ساليتش، خليتها باتت ليله كامله باش تطلق ليا مزيان الماء ديال اللفت، لانه مهم جدا. غادي يكون سيرو طبيعي دي منزلي ما فيه حتى شي مشاكل، زوين من داكشي. هذا هو السيرو ديالنا اللي غادي ان شاء الله نحصلوا عليه، لان تقدروا تبيتوه ليله كامله او اكثر من 3 سوايع. انا حيت ما ساليتش بنياتي خليته بات، كان عندي شي اشغال خليته بات. هو هذا هانتوما كتشوفوا كيفاش يطلق الماء ديالو. هانتوما شوفوا السيرو ديالو اللي طلق. هذا هو السيرو الطبيعي اللي حصلنا عليه. هانتوما كتشوفوا سيرو طبيعي. هانتوما من داكشي كتغنيكم على السيرو ديال الصيدليه ولا السيرو ديال اللي فيه المكونات حافظه. دونك اش غنديروا بنياتي غادي غنصفيو هاد اللفت نحيدو منو، نحتفظوا عليه ان شاء الله غير بالسيرو ديالنا. تابعوا معنا. غناخذوا واحد الانيه تكون زجاجيه اللي تكون نقيه ومعقمه، هي اللي غادي نصفيو فيها ونحتفظوا به. غنجيبوا واحد الصفايه بحال هكايا وغنصفيو. هانتوما كتشوفوا كيفاش غنصفيو، ما نخليو حتى شي حاجه ان شاء الله. بحال هكايا بنياتي صفيو باش ناخذوا داك السيرو. هانتوما سيرو طبيعي. وغنشرح لكم بنياتي هاد البقايا ديال اللفت ما ترميوش، غنوريكم بنياتي باش غديروا به، لان هاد البقايا ديال اللفت راه منفعين جدا جدا جدا. انا غنوري بنياتي كلشي. انا غادي نعصر وغادي نجيب واحد الطبسيل اخر باش نحتفظ بهاد لوزاست ديال هاد البقايا ديال اللفت باش نوريكم بنياتي. كنعصر باش ناخذ اكبر ممكن ديال السيرو. هانتوما كتشوفوا خديت فيه حتى حاجه، وغندير الكميه الاخرى اللي باقا ليا. هانتوما حيت ملي كيبات كيعطي كميه كثيره ديال السيرو. واللي ما عندهاش الوقت ماشي مشكل، ديرها 3 سوايع 4 سوايع ماشي مشكل. اما اللي عندها الوقت كافي تخليه يبات باش يعطي اكبر عدد ديال السيرو. هانتوما هاد البقايا ديال اللفت ها هويا. انا غنوري لبنياتي احتفظت به، من بعد عاد غنوريكم اش غديروا به، وكنوريكم كيفاش غديروا هاد السيرو ان شاء الله. هانتوما هاد السيرو اللي حصلنا عليه، هاد الكميه اللي حصلنا عليه، هاد البوطره كبيره، تقدروا ديروه في قنينه زجاجيه، تقدروا ديروه في اي حاجه، المهم احتفظوا به. وانا درتو في هاد البلاصه لان ما غاديش نبقى نحول فيه. هانتوما شوفوا السيرو كيفاش كتحصلوا عليه. دوكا غنوريكم الطريقه باش غتناولوه. هاد السيرو راه حتى الرضع الاطفال يلاه باقيين صغار حتى هو كيليق ليهم يعني ديروا الرضع الاطفال الكبار الصغار، يعني راه كيقضي على الكحه والبلغم، ويقضي حتى على داك الطياب اللي كيكون في الحلق، يعني دوك الالتهابات اللي كيكون في الحلق يقضي عليها. بالنسبه للكبار غادي ياخذ كل راس ساعه كيكحب، اللي كيكحب عنده السعال يعني مزمن حاد، ياخذ كل ساعه ياخذ معلقه على راس كل ساعه معلقه. والاطفال الصغار كذلك ياخذوا معلقه صغيره بحال هذه للرضع، تاخذوا لهم ديروا لهم معلقه صغيره على كل راس ساعه، تشربوه معلقه. يعني راه ما عنده حتى شي مشكل حتى شي اضرار، بالعكس هاد اللفت راه منفع
مع هذاك العسل الحر راه غادي يحيد داك الكحه المزمنه نهائيا، ما غتبقاش نهائيا. لان هاد الوصفه رائعه، من ايام الجدات كانوا كيديروا هاد الوصفه اللي هو اللفت اللي عندنا في الدار. واللفت اللفت راه عنده منافع كثيره، حاولوا تناولوه في كل شيء، في الصوبه، في الكسكسو كنتناولوا، كنديروا حتى في الطاجين، راه زوين. اللفت راه فيه منافع كثيره كثيره باللفت الابيض. وريتكم بنياتي كيفاش غتستعملوه، كيفاش غتحافظوا عليه. غتغلقوا عليه وتخليوه في واحد المكان اللي ما يكونش فيه لا الشمس لا ضوء لا والو. وهذا ملي غديروه كل ساعه، كل ساعه غديروا ان شاء الله معلقه. راه تقدروا هاد اللفت اللي درت لكم، هاد جوج لفتات تقدروا في يوم، في 24 ساعه تكملوا، ولا في نهار تكملوا. ديروا جدوا، ديروا لفت اخر. يعني راه ساهل، يعني ماشي شي حاجه كثيره. يعني ما تبقاوش تحتفظوا فيه بزاف. يعني غير ديروا هذاك النهار اللي درتو تبقاو تبيتو تستعملوا داك النهار. من اول يوم غادي تبان لكم النتيجه. ملي غتولي تبان لكم في اول يوم النتيجه، عاودوا صوبوا كميه اخرى وديروها. هو راه في 3 ايام، في 3 ايام غادي يقضي لكم على الكحه للضيف، الاطفال والرضع والكبار والصغار. بالنسبه هاد لو زيست ديال اللفت، بالنسبه لاني انا كنهتم بالامراض ديال النساء والحمل والولاده، هادو راه مزيان للرجال مزيان ليهم هاد اللفت. هاد اللي شاط بلا ما تلوحوا تعطيو الازواج ديالكم الا كان عندهم مشاكل ديال الضعف الجنسي. راه زوين هاد اللفت. بحال هكا الا بقى لكم هكا بحال هكا صوبتو يضربوا بالعاشق، بحال هكا يضربوا بالعاشق السيد. راه مزيان ياكلوا بالعاشق ويردوا عليه الخبر. راه فيه بزاف المنافع للرجال، فيه حتى اللي كيحسن حتى الحيوانات المنويه، ويحسن اي حاجه اللي كانت مشكله عنده ديال الخصوبه ديال الولاده. راه مزيان هاد اللفت، هاد الطريقه اللي درنا ليها مع العسل الحر وحيدنا منه الماء، بقى هاد لوزيس ما يطرماش. احسن عطيو الازواج ديالكم، غتشكروني ملي غديروا، غتشكروني عليها وغادي تردوا عليا الخبر. بنياتي راني كملت الفيديو، وصل لنهايه الفيديو. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. وواحد الملاحظه بنياتي راه نسيت ما قلتهاش لكم، راه هاد السيرو اللي صوبت لكم ديال اللفت مع العسل الحر للرضع وللكبار والصغار وحتى للحوامل، حيت بزاف الطلبات جاو على الحوامل اللي كتجيهم الكحه والسعال وما كتقدرش دير الادويه ديال الصيدليه لانها كتخاف على الجنين ديالها. احسن دير هاد اللفت. وفيت عطاكم وصفه للبصل بالعسل ولا السكر، يعني سكر حبيبات. اما البصل دير هذا اللفت. عطيتكم فيت، درتكم البصل. اللفت هو راه مفيد للكحه للحوامل ولا الرضع ولا الكبار ولا الصغار. هادشي بغيت نقول لكم بنياتي، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.